مروان بالحاج، خو حمزة بالحاج اللي الناس الكل نتصور سمعت به اليوم. أنا سمعت الحادثة نتاعو مع 10، جيت للسبيطار، donc حكيت معاه شوية قبل ما يدخل même حتى لل salle d'opération. الحكاية اللي عندي، enfin الحكاية اللي هو donc il a été agressé من البوليسية. صارت مشكلة الصباح، apparemment il y avait معناتها désordre باش يفضوا الاعتصام، donc ضربوا غاز، ضربوا العباد، العباد هربت، هو هرب في نهج في شيرة باردو هو وزوز اصحابه. خلطت عليهم باقة زرقاء، تو مازلنا ما نعرفوش شنو وراها، ما نعرفوش شكون يسوق فيها. donc خلطت عليهم باقة زرقاء. العون اللي في وسط الباقة كي خلطت عليه ضربوا الباب نتاع الكاميون، دخل في معناتها ضربوا، دخل في poteau وطاح. وقت اللي هو طاح سي العون معناتها يهز الكاميون نتاعو يدخل في معناتها يعفسله على ساقه aller-retour ويهز روحه ويمشي، ومن بعد قعد مطيش، حتى حد ما حب يمشي له، حتى حد ما حب يهزه. حمزة جا للسبيطار في نقل ريفي، donc انسان عنده fracture في ساقه مكسرة كلها مدششه، دميته تجري، يجي في نقل ريفي. donc توا الطبيب عمل 3 سوايع في بيت العملية، ركبوا له حديده في ساقه. Quoi d'autre؟ donc توا يلزمو un minimum تاع un mois et demi ولا 2 mois ما يتحركش، ومن بعد à savoir rééducation اللي باش يعملوها له. Toutes les façons c'est toujours un handicap معناتها حديده في ساقه pour un jeune de 20 ans qui veut معناتها vivre ou pour un jeune de 20 ans qui projetait et المشكلة هو il projetait faire partie des forces de l'ordre معناتها un certain moment في حياتهم. Donc توا تصور برشا حاجات باش تنحى. احنا اليوم حبينا ناخذوا اليوم ال certificat نتاعو مع السبيطار، donc قالوا لنا يجيو الطبيب راه يجي غدوه 10، donc غدوه 10 تاع الصباح ناخذ ال certificat نتاعو، procédure donc تبع من بعد تشوفوا un avocat، quelqu'un qui peut معناتها suivre la procédure وكا. وصحيح اللي فما ضغط وهرسلة موجهة للعائلة باش حمزة يغير أقواله وما يتهمش أعوان الأمن بالحادثة؟ ما جانا حتى حد، جاونا زوز عوان، فما مش زوز عوان، il y avait فما عون وجا aussi واحد من جماعة المرور، toutes les façons زوز نجوم من المرور جاو خذاو enquête عادية معناتها نتاع حادث مرور. حادث مرور. اي ما هو enfin كي قعدت نحكي انا وياه قال لي c'est هذا اللي قال لي ال procédure اللي يخدموا بها هما، donc ensuite c'est vrai ou pas مانيش باش نشكك فيه، mais قال لي ناخذ معناتها نخدموا على اساس حادث مرور، ومن بعد selon البحث كي نعديوها نشوفوا معناتها وكيل الجمهورية ولا شكون هو اللي يعرف يعديها معناتها محاولة قتل جناية et cetera et cetera. قطوس كي تعدى عليه بكرهبة تمشي عليه وتجي وتخليها كيك تتعدى، ما فيهاش كيف يعني. حماية مدنية تكلم نقولوا لا ما عنديش ordre عندي حاكم، c'est la foutaise معناها، c'est la vraiment de la foutaise. تخليها كيك يجيبوا اصحابه في نقل ريفي. هو شاد ساقه وتدلدل وشاد حكاية بيده مكسرة carrément من ناحية هكا طايح carrément. نعرفش لا ميديا لا والو معناتها عادي ديما تعدى وامشي في بالك. زوز احزاب اللي جاو وشوية des blogueurs، حتى شيء.